السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحة وعافية يا رب العالمين. اذا البنات جيتكم ان شاء الله بفيديو ودائما مع العمل مع المتربصات ومع الطبخ. المهم ما نخرجوش من الطبخ البنات. المهم البنات هذا الاسبوع هذه الحصة الثانية مع المتربصات تاعي، المتربصات الجميلات الشاطرات الله يبارك عليهم. كما راكم تشوفوا البنات، هذه المرة درنا حريرة ومطلوع، درنا حريرة ومطلوع. قلت لهم كامل البنات كما هي العادة، كان نظري أولا، عطيت لهم نظري وعطيت لهم حتى ال quantité تاع الحريرة تاع العراس، زعما قد مثلا 100 شخص، عطيت لهم مقادير تاع 100 شخص، العبر تاع 100 شخص، شحال يديروا. وكانت حصة رائعة كما العادة، كانوا بنياتي شاطرات الله يبارك، يبغوا يتعلموا ما شاء الله عليهم. يرحمك الله عبد المنعم. إذا البنات هنا كما راكم تشوفوا، المتربصة اللي معايا عجنت العجينة، وعجنا العجينة خليناها تريح، ومن بعد رحنا للحريرة رميناها وجات كل شيء ما شاء الله، جا عسل الله يبارك، كل شيء بنين، كل شيء هايل الله يبارك. عطيت لهم رماو الحريرة مع كامل الأسرار تاعها، كامل الأسرار كيما مالف نمد لكم البنات، كيما مالف نمد على قناتي دائما الصدق والمصداقية. نبغي نمد حاجة نمدها من قلبي، والحاجة الأولى اللي قبل كل شيء هي كي نمد حاجة نبغي المتربصة تتعلم. و c'est vrai البنات والله راحوا للدار وسياو وبعثوا لي، و déjà نهار الحصة الثانية جابت لي المتربصة، جابت لي المسمن اللي درناه من قبل، والله كان هايل، ما عدا خصو شوية في الشكل. راكم تعرفوا وحدة كي تكون مبتدئة الشكل ما تخدموش 100%، أما الذوق زعما مورق والشباب ما شاء الله عليها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صلوا على النبي البنات. إذا البنات هكا كانت حصة تطبيقية 100%، وطبقوا، قلت لكم راحوا للدار وطبقوا المطلوع وبعثوا لي. متربصة طبقت وجاتها هايلة كما راكم تشوفوا هنايا، راهم كامل دايرين يديهم وكامل جربوا وكامل خبزوا وكامل طبقوا وداو النصائح، وكانوا شاطرات دائما ويسألوا الله يبارك، ويعجبوني كي يروحوا ويطبقوا. يعجبوني حاجة تعجبني فيها المتربصة، كي تروح وتطبق وتبعث لي، راني فاتحة، كيما قلت لكم groupe معاهم ماسنجر، وراهم يطبقوا الطياب تاعهم ويبعثوا لي. والحاجة اللي نشوفها زعما أي حاجة تكون ناقصة ولا تكون سواء الملاحظات نمدهم، سواء ملاحظات إيجابية ولا سلبية نمد لهم. وهذه هي كما راكم تشوفوا فيهم هنايا بنياتي راهم يخبزوا الله يبارك عليهم، وداروا حاجة شابة. مطلوع جات هايلة، الحريرة كذلك جات بنينة وعجبتهم بزاف البنات، عجبهم بزاف الطياب وعجبتهم بزاف البنة، وكانوا يطيبوا بطرق مختلفة. كانوا عندهم زعما كيما المتربصة قالت لي كنت ندير الكروية في الحريرة وندير مع الأخير الكروية، وأنا ضد البنات الحريرة باش نديرو فيها les épices مع الأخير، ضد تماما. ما لازمش هذيك البنة تاع التشيشة تروح ب les épices. المهم الحريرة ما لازمش نديرو فيها les épices مع الأخير. وبدلت رأيها وكذا قد عجبتها بزاف بزاف، رغم أنها كانت تقول لي كيفاش les épices مع الأخير ما نديروش، ولكن لما ذاقتها قالت لي رائعة، صراحة. وإذا راهي تسمع فيا السوم، كتبي لي في les commentaires. عجبهم بزاف، عجبتهم بزاف الطياب وعجبتهم بزاف الحصة واش رانا نقدمو، الحمد لله يا ربي. وهذا هو المغزى، هذا هو المطلوب. نفرح كي يخرجوا المتربصات فرحانات، هما كي يفرحوا يقتنعوا واش مدينا، ويفرحوا واش داو معلومات واش تعلموا، هذا هو الصح. وهما فاني شاطرات الله يبارك، ما عندنا ما نقولوا، ما فيهاش شاطرات. اذا البنات اللي تبغي، البنات تاع الشلف، البنات اللي خارج الشلف، اللي تبغي تتربص معانا، اللي تبغي تدخل تعرف الطياب، طياب تقليدي، طياب عصري، المخبوزات، يعني اسرار الطبخ، ونركز على اسرار الطبخ والبنه. ما تتردوش، تواصلوا معنا. اللي حابة تتعلم تواصلوا معنا، راح نخلي لكم ان شاء الله اليوم الرقم. شفت اخوات سقساو، راح نخلي لكم الرقم ان شاء الله اليوم، نخليه لكم في les commentaires، راح نثبتوا في اول تعليق ان شاء الله. واتصلوا بينا، اتصلوا بمديرة المؤسسة، وهي ان شاء الله وراح تاخذوا معاها الاجراءات وتدخلوا معنا. مرحبا بكم، مرحبا بكم البنات. شوفوا البنات كيفاش جات الكسرة تاعهم، جات هايلة، وهما اللي طبقوه، هما اللي عجنوه من العجن حتى الخبز كامل، هما داروا يديهم. وشوفوا هنا كيفاش جات كسرتهم، جات ما شاء الله الله يبارك، يعني خدمتهم كانت هايلة ما شاء الله عليهم. ادوا كل الاسرار، كل الاسرار، يعني بما اني عندي خبره اكثر يعني من 30 سنة خبره طبخ، يعني ملي كنا صغار دخلنا الطبخ الحمد لله يا ربي، عندي كل الاسرار ونعرف كامل الغلطات اللي ممكن يرتكبوهم ويعني والايجابيات اللي حاجة اللي مليحة اللي يديروها، نعطي لهم كل ما عندي، والله ما نبخل عليهم. اي حاجة عندي نعرفها ما نبخلش عليهم. ان شاء الله ربي يوفقهم مثلا، ان شاء الله ربي يوفقهم ويتعلموا. هذه مشوط، درنا مشوط كما راكم تشوفوا، ودرنا الكسرة تاع السنيوات تاع بالبيض والسانوج كما راكم تشوفوا. وهذه هي النتيجة النهائية ما شاء الله، يعني حريره كانت رائعة، المطلوع كانت اروع، والاخوات كانوا واش نحكي لكم جاملين كل شيء، الرائع والاروع. وهنايا راني نسربي لهم، درنا طابله البنات بعد هذاك التعب وكل شيء، غسلنا ودرنا طابله وقعدنا فطرنا مع بعض، وكانت قصره هايلة، وفات نهار شباب ما شاء الله، يعني فات هايل الله يبارك. والله يعني مدرسه رائعة، اللي تحب تتعلم يعني غير تتفضل وما تراضيش الفرصة، ما تضيعش الفرصة على روحها. هكا وهادو هما الاطباق تاعنا واش درنا الحصة الماضية. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، وبين بلي يعجبكم، يعني راه هايل، كله تحفيز وكله شطارة وكله يعني ما شاء الله، كله تعليم الله يبارك ما شاء الله. وهاي بصحتنا درنا طابله وبصحتنا. هذا هو فيديونا نهار اليوم. اذا الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله. تنساوش j'aime partage. في امان الله.